السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا مساء الخير. إذا في هذه الحصة إن شاء الله سنتناول الدرس الأول في الفيزياء بالنسبة لثالثة ثانوي إعدادي. الدرس الأول يعني في الأسدس الأول يتعلق بالمواد التي نستعملها في حياتنا اليومية، أو بالفرنسية les matériaux qui nous entourent. إذا أول شيء سنتحدث عن كيف نميز بين الجسم والمادة. بالفرنسية la distinction entre objet et matériau. إذا لهذا الغرض سنعتبر هذا الجدول كمثال. في الخانة الأولى objet، وفي الخانة الثانية matériau qui le compose، يعني الجسم ثم المواد التي يتكون منها هذا الجسم. إذا بالنسبة للخانة وبالنسبة لخانة الأجسام هناك ثلاثة أجسام: chaise, fenêtre, beauté et carnet. بالنسبة للشيز اللي هو الكرسي يتكون من ثلاثة مواد: بوا، فير، بلاستيك. بوا بالعربية هو الخشب، فير هو الحديد، والبلاستيك هو المطاط أو البلاستيك. بالنسبة للفونيتر يعني النافذة هي أيضا تتكون من ثلاثة مواد: فير يعني الزجاج، الألمنيوم يعني الألمنيوم، ثم بوا الخشب. لا بوتي أو القنينة هي أيضا تتكون من مادتين: مادة الزجاج ومادة البلاستيك. ثم كانت هي أيضا تتكون من مادتين: الألمنيوم والحديد. إذا من هذا الجدول يتضح بأن الجسم يتكون من مواد، يعني هناك مجموعة من الأجسام تتكون من مجموعة من المواد. إذا كخلاصة من هذا الجدول ماذا نستنتج؟ نستنتج بأن الجسم يتكون من مادة أو من عدة مواد. إذا un objet يعني الجسم، beauté par exemple قنينة، chaise يعني الكرسي، طابل أو طاولة. هذو أمثلة فقط للأجسام. est fabriqué par une fonction précise، يعني الجسم est fabriqué يعني الأوبجي est fabriqué pour une fonction précise، يعني كترجمة لهذه الجملة أن الجسم صنع من أجل وظيفة معينة. يعني الفرق بين الجسم والمادة هو أن الجسم عنده واحد الوظيفة في الحياة ديالنا اليومية. مثلا إلا خدينا كجسم مثلا القلم، هذا القلم باش كنكتبو أو الذي نكتب به فهو له وظيفة معينة، وظيفة الكتابة، يعني نستعمله في حياتنا اليومية. لكن المادة ليس لها وظيفة. إذا هذا هو الفرق بين المادة والجسم. الجملة الثانية: les objets sont constitués par un ou plusieurs matériaux. Les objets sont constitués par un ou plusieurs matériaux. إذا كترجمة لهذه الجملة الأجسام تتكون من مادة أو من عدة مواد. يعني أن هناك جسم يتكون من مادة واحدة كالكأس مثلا، فهو يتكون من مادة الزجاج فقط. وهناك أجسام تتكون من عدة مواد، كالكرسي مثلا يتكون من الحديد والمسمار والخشب. والسيارة مثلا تتكون من عدة مواد، تتكون من الزجاج، البلاستيك، الحديد، الجلد مثلا بالنسبة للكراسي إلى غير ذلك. إذا الفرق بين الجسم والمادة هو أن الجسم
له وظيفة معينة، لكن المادة ليست لها وظيفة معينة. بالنسبة للجملة الثانية، on appelle matériaux toute matière employée pour fabriquer des objets. إذن المادة هي أو تدخل في صناعة الأجسام. مزيان، يعني المواد فهي تدخل في صناعة الأجسام، أي أن الجسم يتكون من المواد. الجملة الثانية أو الثالثة، un même objet peut être fabriqué avec un ou plusieurs matériaux. Un même objet peut être fabriqué avec un ou plusieurs matériaux. تقريبا الجملة الثانية والجملة الثالثة هما نفس الشيء. إذا بالنسبة لهذه الجملة فقط فهي إعادة للجملة الثانية، يعني أن الجسم يمكن أن يتكون من مادة أو من عدة مواد. Un même matériau permet de fabriquer différents objets. إذا بالنسبة لهذه الجملة الترجمة ديالها هو أن المادة يمكنها أن تدخل في مكونات عدة أجزاء مختلفة. مثلا كمثال مثلا السيارة من مكوناتها أو من المواد المكونة لها الزجاج، وهذا الزجاج يدخل أيضا في أو من بين المكونات النافذة مثلا، والكأس أيضا يتكون من الزجاج. يعني يمكن لمادة واحدة أن تدخل في مكونات أجسام متعددة. الفقرة الثانية la classification des matériaux، تصنيف المواد. يعني المواد يمكن تصنيفها إلى 3 أصناف. Les matériaux peuvent être classés en 3 grandes familles. يعني المواد يمكن تصنيفها إلى 3 أصناف، إلى 3 أصناف كبيرة. الصنف الأول لي ميتaux هما المعادن، مثلا الفير يعني الحديد، الزنك، الألمنيوم، ويبر النحاس، أرجو الفضة، الذهب. إذا جميع هذه المواد تدخل في صنف المعادن، يعني الحديد والزنك والألمنيوم والنحاس والفضة والذهب فهي من صنف المعادن. ليفر يعني الزجاج. الصنف الثاني هو الزجاج. الصنف الثالث لي ماتيريو بلاستيك، يعني المواد المطاطية. remarque ملاحظة، le plastique, le bois, le papier, le carton et le coton appartiennent à la famille des matériaux organiques. إذا كملاحظة، لو بلاستيك يعني المطاط، الخشب، الورق بابي، لو كارتون أو الكرتون، et لو كوتون يعني القطن appartiennent يعني تنتمي إلى صنف المواد العضوية. دي ماتيريو أورغانيك. ماتيريو أورغانيك هما المواد العضوية بالفرنسية. لو فير يعني الزجاج، بلاطر يعني بلاطر هو ما يسمى ب الجبس أو الجبس. إذا لو فير بلاطر، لو فير هو الزجاج، بلاطر الجبس، السيمون هو الإسمنت، بورسيلان أو الزخرف، الجبس هو الجبس أو بلاطر هو نوع من الجبس، والجبس هو الجبس. وبيتون هو ما يسمى بالدارجة المغربية الكياس. بير هو الحصى. appartient à la famille des matériaux صيغاني، إذا تنتمي
إلى الصنف المواد السيراميك. الآن سننتقل إلى الفقرة الثالثة Certaines propriétés des matériaux، يعني بعض مميزات المواد. Chaque famille de matériaux présente un ensemble de propriétés communes، يعني كل صنف من المواد يتميز بمجموعة من الخاصيات المشتركة. إذا سنبتدئ بالمعادن les métaux. إذا سنعتبر هذا الجدول. إذا les métaux sont des matériaux brillants lorsqu'ils sont polis، يعني المعادن تلمع أو تشع عندما تكون لامعة. هذه هي ميزة أو خاصية أولى للمعادن، أنها تتميز باللمعان. sont des bons conducteurs d'électricité، هي موصلة جيدة للكهرباء. conducteur d'électricité هو موصل الكهرباء. sont des bons conducteurs de la chaleur، هي أيضا موصلة جيدة للحرارة. conducteur de la chaleur يعني موصلة للحرارة. il résiste au choc, il ne se casse pas، يعني تقاوم الاصطدامات ولا تتكسر. يعني المعادن فهي إن قمت بإسقاطها من فوق مرتفع ما على الأرض فهي لا يمكنها أن تنكسر، يعني أنها مقاومة للصدمات. الخانة الثانية attaquée par de nombreux produits chimiques، يعني مقاومة للمواد الكيميائية. ils sont lourds يعني تتميز بوزنها الثقيل. ils sont opaques يعني أنها لا تسمح بمرور الضوء. ils sont imperméables يعني أنها لا تسمح بمرور الماء. مثلا إذا أخذت قارورة من المعدن ووضعت فيها كمية من الماء، فإن هذه الكمية تبقى في هذا الإناء، يعني لا تتسرب نحو الأسفل. الآن سنذهب إلى الصنف الثاني لماتيريو بلاستيك، يعني المواد المطاطية أو المواد البلاستيكية. sont des isolants de l'électricité، يعني عكس ديال الصنف الأول ديال المعادن. sont des isolants de l'électricité، يعني أنها عازلة كهربائيا، يعني أنها لا تقوم بإيصال الكهرباء. sont des isolants de la chaleur، يعني هي أيضا عازلة للحرارة أو للحرارة، يعني أنها لا تقوم بإيصال الحرارة. sont résistants au choc، مقاومة للصدمات، مثل المعادن. résiste vient de nombreux produits chimiques، هي مقاومة جيدة لعدد من المواد الكيميائية. ils sont légers، تتميز بالخفة. البلاستيك أو المطاط يتميز بخفة وزنه. ils sont opaques، هي أيضا لا تسمح بمرور الضوء. opaque يعني أنها لا تسمح بمرور الضوء. أو transparent، أو أنها هناك مواد من البلاستيك تسمح بمرور الضوء، وهناك مواد أخرى بلاستيكية لا تسمح بمرور الضوء. ils sont imperméables، فهي imperméable يعني أنها لا تسمح بمرور الماء. الآن سننتقل إلى الصنف الثالث وهو لوفير أو الزجاج. الزجاج هو أيضا إيزولو دو إلكتريسيتي، يعني عازل للكهرباء، يعني لا يقوم بإيصال الكهرباء. موفيز كونديكتور دو لا شالو، هي
موصل رديء للحرارة، هي تقوم بإيصال الحرارة ولكن بوتيرة بطيئة جدا. ne résiste pas au choc، غير مقاومة للصدمات. se casse facilement lors d'un choc، يعني تنكسر بكل سهولة عند الاصطدام. مثلا إذا قمنا بإسقاط كأس من فوق من علو الماء نحو الأسفل فهو سينكسر، يعني أن الزجاج غير مقاوم للصدمات. n'est pas attaqué par de nombreux produits chimiques، غير مقاومة لمجموعة من المواد الكيميائية. تتميز أيضا بوزنها الخفيف. il transparent، يعني أنها تسمح بمرور الضوء. transparent تسمح بمرور الضوء. ils sont imperméables، هي أيضا imperméable، يعني أنها لا تسمح بمرور المياه. الآن سننتقل إلى الفقرة الرابعة. quelques tests de reconnaissance des métaux coraux، يعني بعض الروائز التي نعرف بها بعض المواد المستعملة courante أو متداولة. les métaux les plus couramment utilisés sont، يعني المواد الأكثر استعمالا هي le fer، رمزه هو Fe، يعني الحديد رمزه Fe. l'aluminium رمزه Al. le cuivre رمزه Cu. et le zinc رمزه Zn. يعني يمكن معرفة المعادن ببعض التجارب البسيطة أو بعض الروائز البسيطة. يعني يمكن أن نفرق بين معدن وآخر باستعمال بعض التجارب أو بعض الخاصيات. تيست la première test هي تيست دو كولور، يعني تيست أو تجربة اللون. Le premier test possible est celui de la couleur du métal، يعني أول تجربة ممكنة هي تجربة لون المعدن. La plupart des métaux sont gris. Ce test permet de distinguer certains métaux comme l'or de couleur jaune et le cuivre de couleur rouge orangé. يعني la plupart، أغلب المعادن تتميز بلونها الرمادي، وهذه التجربة ستساعدنا أن نفرق بين بعض المواد مثلا كالذهب الذي لونه هو الأصفر، والنحاس النحاس لونه يسمى بالأحمر الأجوري، كولور روج أورانجي، أحمر أجوري بالعربية.